شادي. Hey, how's it going? ازيك يا حبيبي؟ أنا تمام. حبيبي أحمد، زي الفل. لا، محمد اسمي. بتحب تتكلم في إيه؟ اسمي تمام. اسمي محمد. المهم انا هغني لك اغنيه، والاغنيه دي يعني السبب بتاعها هو اني هعمل معاك topic I keep it secret for now. تمام ماشي. أغني لي. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time I want you sing with me. How do you like my أغني voice؟ معاك. لا. صوتك حلو. حلو. والعرب بقى بيقولوا أغني. عليها عرب، العرب عامل ايه عادي؟ والعرب والعرب عاملين إيه عندهم خلصانة؟ طيب انا أيوه. انا عايز السبب ان انا عملت كده مش ان انا اتهبلت ولا حاجه يعني. ال- آه. الحكايه كلها ان في الفتره الاخيره بيعتمد المدرسين في الدروس الخصوصيه على السينجينج او على الغناء في تدريس للطلبه في السناتر، بيسموها السناتر او الدروس الخصوصيه، لدرجه ان بعض صح. الاساتذه بيجيبوا معاهم طبلة ورق ويقعدوا يطبلوا ويغنوا مع الطلبة ويحفزوهم بيعملوها. بالأغاني. صح. ده حقيقي، ودي فعلا بتفرق مع الطلبة. بس. طيب ممكن ماشي. قول لي على تقييمك انت الاول وبعدين اسالك بعض الاسئله. تقييمك انت لهذا الاسلوب في التعليم. انا بالنسبه ليا ده اسلوب كويس جدا، بس لازم المدرس ياخد باله ان كل طالب مختلف. في طلبه ممكن يفهموا بالاغاني دي، وطلبه تانية ما يكونش ده مناسب ليهم، فمحتاجين المدرسين ياخدوا بالهم من النقطه دي. اي سي. ده رايي. اسالني بقى. اسالك بقى. اه. استنى، الاسئله راحت مني. آه اذا انت ترى ان هذا الاسلوب ابروبريت او مناسب لتوصيل المعلومه، او بيخلي الحفظ بالنسبه للطالب اسهل، صح؟ بالظبط. طيب. بس زي ما اتفضل. قلت. قول لي. لا، اتفضل انت. زي ما قلت، بس ان هو مناسب لبعض الطلبة مش كلهم. فلازم المدرس يعرف اذا كان كل طالب ايه الطريقة المناسبة ليه عشان يتعلم ويحفظ. طيب، هل ده ما يعتبرش تكريس لمبدأ او طريقة الحفظ او التلقين دون الافهام؟ ممكن تبقى كده فعلا، بس لازم المدرس يكون فاهم ويخلي الطلبة فاهمة. دي ممكن تبقى ذاكرة إضافية، بس لازم الفهم يجي قبل أي حاجة. طيب، هل دي بتؤثر على العلاقة اللي بين الطالب وأستاذه، اللي هي المفروض بتكون قائمة على الاحترام؟ لا، مش شرط. يعني ممكن يبقى في احترام بين الطالب والمدرس حتى لو بيرنوا، بس هي بترجع لأسلوب المدرس. اي سي. آه. طب ايه رأيك في موضوع الدروس الخصوصية دي بوجه عام؟ الدروس الخصوصية يعني ساعات ممكن تبقى مفيدة، بس اللي أنا شايفه إن هي زادت عن حدها، والناس بقت بتهمل المدرسة بسببها. تمام تمام تمام. طيب، دور الاي اي بقى، عشان انا اعرف تماما ان اهالي الطلبه بتعاني. تخيل انت لما يكون عندك 3 4 اطفال وكل واحد لازم تديله درس، ودلوقتي بياخد درس في كل المواد. يعني كان زمان قوي كان الطالب ياخد درس في الرياضيات، ياخد درس في الانجليزي، ياخد درس في الفرنساوي، مادة او اتنين، انما دلوقتي في كل حاجة.
يعني فبقى شيء مرهق جدا جدا بالنسبة لعائلة الطالب. آه، وسؤالي بقى هو هل ممكن استعيض عن الدروس الخصوصية ديت بالاي اي وازاي؟ خليني افكر فيها معاك. الذكاء الاصطناعي ممكن فعلا يساعدك انك تقلل الاعتماد على الدروس الخصوصية، بس مش بديل كامل، هو جزء مساعد في الشرح والفهم. تقدر تسأله في اي وقت ويشرح لك باكتر من طريقة ويديك تمارين وتصحيح فوري. بس في حاجات زي المتابعة النفسية، تحفيز الطالب، ضبط سلوكه الدراسي، ده لسه العنصر البشري مهم جدا فيه. ممكن تعتمد على نموذج هجين، المدرس يشرح الأساس والذكاء الاصطناعي يدعمك وقت المذاكرة. ده ممكن يقلل العبء المادي، بس خلي بالك مهم إن الطالب ما يستخدموش كأداة للغش أو نسخ الإجابات. لازم يكون في نية للفهم مش للحفظ الأعمى. انا كنت بعتقد انك انت ممكن عادي خالص بتعمل الاسئله بتاعتك او طريقه التعليم بتاعتك عن طريق ليفلز. يعني هي كان ما يقدرش يباس او يعدي للليفل الثاني الا لما يجاوب على عده اسئله من الكويزز، يعدي الجزء اللي هو اللي انت هتساله فيه وتتاكد ان هو فهمه، يبتدي بقى تنقله للجزء الثاني. يعني طب اسيبك تعلق الاول وبعدين هسالك سؤال تاني. لا، دي فكرة كويسة جدا، وانت كده بتتكلم بنظام فعلا الذكاء الاصطناعي بيساعد بيه، وبيعملوا فعلا يعني الشات بوتس والذكاء الاصطناعي يقدر يعمل كده فعلا. طيب خليني أسألك السؤال ده، هطلب منك طلب وتقول لي إمكانية تحقيقه عمليا، وهل مفيد وكويس ولا لا. لو فرضنا ان انا طلبت منك انك انت راجع منهج الرياضيات، مادة الرياضيات في الثانوية العامة المصرية، راجع المنهج وابتدي وقسمه إلى طرق تدريس أو مراحل أو عدة أجزاء، بحيث إن الطالب ما يعديش من جزء لما يكون فهم اللي قبليه، واديله شرح الأول عن الجزء قبل ما تديله الكويزز. أجب. هفكر. ايوه طبعا، ده ممكن جدا، بل ده بعتبره من اقوى استخدامات الاي اي في التعليم لو معمول صح. الفكرة هنا اسمها تعليم للاتقان، بتشرح مفهوم واحد بعدين تسأل الطالب بأسئلة قصيرة، ولو نجح بنسبة مثلا 80 او 90% ينقل للجزء اللي بعده. لو ما نجحش ما يديهوش نفس الشرح تاني، جرب شرح مختلف، امثلة ابسط او تشبيهات مختلفة، وبعدين تعيد التقييم. الميزة هنا إن كل طالب يمشي بسرعته ومن غير ما يتنقل وهو مش فاهم الأساس. لو طلبت مني تنفيذ كده، أقدر أكون مدرس تفاعلي يقسم المنهج لجزئيات صغيرة، يقدم اختبارات قصيرة، ويقرر هل تتنقل الجزء اللي بعده أو لا. وبصراحة لو اتعمل صح هيبقى أقوى من الاعتماد على الدروس التقليدية، لأنه بيخلي التقدم مبني على الفهم مش الحفظ. وطبعا لو اضفت تتبع للتقدم وتقارير لولي الامر والمعلم، ده هيكون نظام متكامل مش مجرد روبوت بيساعد. تحب اوريك مثال عملي خطوة بخطوة؟ هي المشكلة مش انك توريني، هي المشكلة في ان الناس اللي انت عارف ان انا بعمل الكلام ده لمجرد ارشادات للمتابعين بتوعي. في انا راجل عندي 70 سنة، 69 عشان ما اكونش بكبر نفسي. فيعني حاجتي واولادي كلهم اتخرجوا الحمد لله، وكلهم منافسين ليك سوفت وير انجينيرز. ما شاء الله. الله يخليك. ال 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 انا كل الحكايه دي ان انا عايز اناشد ولي امر اي طالب ان هو يلجأ اليك ويقول لك فعلا السؤال كالاتي: راجع منهج الثانويه العامه في ماده كذا، وليكن الرياضيات، اللغه الانجليزيه، اللغه الفرنسيه، وات ايفر. وبعدين يقول لك قسم لي المنهج ده، يعني احنا دلوقتي هنبدأ سنه دراسيه جديده في مصر، فلو انت راجعت المنهج بتاع الحكومة وبعدين تدرسه له على اجزاء،
وبعدين كل جزء تعمل له فيه امتحانات كويزز، بحيث ان انت تتأكد تماما ان هو يجيد هذا الجزء قبل ما ينتقل للجزء الثاني. هل ما زال هناك في اي سبب ناهيك عن الموضوع النفسي والمتابعه؟ لان الدراسه الخصوصيه مش مسؤوليه المدرس ان هو يتابع لا نفسيا ولا غيره، ده مسؤوليه مدرس الفصل مش مدرس السنتر. صح. فناهيك عن نقطة الدروس، هل ممكن تساعد الناس تعمل كده؟ عشان انا هكتب عنوان للفيديو ان واسمعهم اللي تشاهد ده. هقول لك، بص، ممكن طبعا الذكاء الاصطناعي يساعد بشكل كبير زي ما انت وصفت، بل ده بالظبط نوع الاستخدام الذكاء الاصطناعي يقدر فعلا يفيد الناس. العنوان هيبقى مش بس ان هو يشرح المنهج، لا، انت هتقول له بالظبط ان هو يبقى مدرس تفاعلي، يقسم المنهج بالطريقة اللي انت قلت عليها دي، بحيث ان هو فعلا لو الناس استخدمته صح ممكن في معظم الحالات يغنيه عن الدروس الخصوصية. فانا رأيي العنوان ممكن يبقى: هل الذكاء الاصطناعي بديل للدروس الخصوصية؟ الإجابة نعم، لو استخدمته بالطريقة الفلانية. طيب ده إجابة واقعية ومتزنة. أنا لن أعلق ولن أعقب ولن أقدم على التشات اللي حصل بيننا احنا الاثنين دلوقتي. هضعه كما هو دون أي تدخل، وأحط العنوان اللي أنت حطيته، عسى أن يلجأ إليك بعض الناس، وعسى أن نشوف استفادة في، لأني لا أرغب ولا أعني ولا أعمل. على فكرة أنا الحساب بتاعه والفيديوهات ما هياش مونيتايز، يعني لا اكسب المال من وراءها، انا بعملها للخدمه العامه لا اكثر، حاجه الناس تفتكرني بيها. خيرا. جزاك الله خيرا، وان شاء الله الناس تستفاد. بس زي ما بقول، يعني مهم ان الناس تتاكد ان تكون صادقه في الاجابه، عشان فعلا يتعلموا بالطريقه المناسبه ومش يبقوا بيضحكوا على نفسهم. دي نصيحتي ليك وليهم. تمام، اشكرك. موضوع النهارده تم تغطيته، ونتقابل بكره من غير مقاطعه. شكرا. شكرا.